السلام عليكم احبائي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي على خير؟ اليوم جيتكم فيديو جديد ان شاء الله. لقيتونا هابطين في ال sud، كنا في الشمال فوق ونهبطوا لل sud، وطريق هي بحال تقريبا غادا للمغرب، عندك ساعتين في الطيارة تكوني غادا. المهم قلنا نمشيو نكتشفوا بعض المدن تما في ال sud، نيت كاينه la famille تما، خوالاتي. بغيت نضرب دوره في كان، في نيس، في فريجوس، نشوفوا الاجواء عاوتاني تما كيفاش دايره. المهم بقاو معنا نمشيو نكتشفوا المدن. Bisous. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. Dommage، كنا غادي ناخذ ال bateau باش نمشيو للجزيرة نضربوا دوره لها، mais كان اخر واحد هو هذا. دابا 5 العشيه، اخر tour هي هذه، يعني ما يمكن ليناش نركبوا فيه دابا، ماشي مشكل، مرة اخرى ان شاء الله. يلا نكملوا الدورة ديالنا في la côte. دابا غنديرو tour في البيس، ما كتبش ال bateau، غنضربوا دوره في البيس. صافي مع ال bouchon، شوفوا في الطريق غادي وكيحبس، غادي وكيحبس، فقلنا نضربوا دورة نكملوا على رجلينا حسن. شوفوا معايا la côte شحال زوين. الناس باقا كتبحر، شو الناس كتبحر. حنا شهر 10 والناس مازال كتبحر. والله الا الناس مبحرين، صحاب ليا كنت بزعمت انايا. شوفوا معايا la côte شحال عامر. اي اي شوفوا قهوة restaurant عامرين. c'est pas نجلسو في كافي هنايا، نجلسو في كافي oui après وحنا نضربو دورة ونجيو نجلسو هنا. هادو هما اللي كنا راكبين فيهم هاد البيس، ولكن راسي غادي وكيوقف مع ال bouchon في الطريق. قلنا لهم c'est mieux نمشيو على رجلينا نتسارعو. نزلو نجلسو هنايا، بس هي البلاصة نفس café animation. Voilà، حنا جينا جلسنا هنا ديتي. والله الا الناس مبحرين، مازال عندهم شهر 8 هنا، حنا قرابين شهر 11 وباقي الناس مبحرين. قلت هنا من بعد ما ضربنا دورة في la côte جينا جلسنا هنايا، جلسة زوينة هنايا مع animation. صراحة la côte عجبني والله، ما كانش قدرت يوم. مع الغروب شو كيتيبان، مع الغروب منظر جميل. Voilà احبائي، هذا هو la côte ديال كان، كان زوين غزال غزال غزال. ضربنا دوره شوية في centre-ville، mais ما صورتش بزاف centre-ville حتى حيت كان عامر بزاف، ما بغيتش نبقى غادا ونصور. Mais la côte عجبني بزاف غزال، شوف زوين. المهم هنا غادي نسالي الفيديو ديال كان باش ندير فيديو اخر عاوتاني ان شاء الله، نمشي نضرب دوره في نيس ودوره واحدة اخرى في juste. هنا غادي تكون سالات العطلة ديال ال sud وغنرجعوا حتى نرجعوا مرة اخرى ان شاء الله. المهم هذا هو la côte ديال كان واعر. يلا خليكم، bye bye.